أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل؟ ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل؟ ألم يجعل كيدهم في تضليل؟ ألم يجعل كيدهم في تضليل؟ وأرسل عليهم طيرا أبابيل وأرسل عليهم طيرا أبابيل. ألم يجعل كيدهم في تضليل وأرسل عليهم طيرا أبابيل ألم يجعل كيدهم في تضليل وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول وجعلهم كعصف مأكول ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول ترميهم بحجارة من سجيل وجعلهم كعصف مأكول ترميهم بحجارة من سجيل ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول وجعلهم كعصف مأكول. صدق الله